السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله بإذن الله عندنا طائر البادجي أو طائر الحب. كل واحد وشنو كيفاش كيعيط لهذا الطائر هذا، لأن أصلا هو جميل بزاف لا في المنظر ديالو ولا في التغريد ديالو، يعني هو اسمه لا مسمى. أول حاجة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم ان شاء الله في الفيديو غادي نشوف الطريقه كيفاش غادي نصايبوا هذا الاكل هذا اللي هو الشعير المنقوع. اول حاجه ما تنسونيش بلايك وبالاشتراك وبالبارطاج مع الاهل والاصدقاء ديالكم اللي مولوعين بهكا بالطيور بحالي واللي كيحبوا قنوات ديال الطيور. عندنا هنايا الشعير اللي غسلته مزيان، راه هو مهرس وغسلته مزيان باش حيت ليه داك الصفا ديالو، وبيتو الليله كامله في وسط من الماء باش يرطب. انتما كتشوفوا راه هو نقي دابا مابقاش فيه داك الصفا اللي يمكن الباجي يحصل ليه ولا شي حاجه، يبقى هكا باش كيبان راه هو نقي. هانتوما كتشوفوا الطريقه راه نقي ومزيان، كتبقى ديك الحبه باينه وواضحه. دابا انا درتو في الصفايه مزيان، غادي نعاود نشللو باش ما يبقاوش فيه داك الصفا هذاك، وغادي نديرو في الكاس باش غادي نصورو. هاد الطريقه هادي كتخلي هاد الشعير هذا كيولي رطاب وكيمكن للطائر ياكلو بسهوله وما يضرو ما حتى شي حاجه. هانتوما كتشوفوا دابا راه ولا نقيت وراه هو نقي، ولا الطريفه ديال داك الشعير راه هما تيبانو. دابا غادي نديرو في الكاس ونخليه يفور. من بعد ما غسلت مزيان وعملته في الكاس هو فيه لا ملحه لا حتى شي حاجه، غير داك الشعير هذاك بوحدو راه هو تيفور مزيان، راه هو طايب. دابا غير تفويره وحده، يعني ماشي غادي نفورو بحال الكسكس ولا شي حاجه، تفويره وحده غير باش كيرطب داك الشعير، باش يمكن ليهم ياكلوه حتى الفريخات الصغار وياكلوا حتى الطيور اللي هما كبار. دابا من بعد ما فورتو غادي نحيدو ونديرو فواحد الطبيسيل وغادي نخليه حتى يبرد. دابا من بعد ما درت الطبيسيل غادي نخليه يبرد مزيان. كيف كتشوفوا راه ماشي لا ملحه ولا حتى شي حاجه، وهو داير بحال ملي كيفور بحال هكا كيولي بحال الخبز اللي كنكونوا مبيتينو في الماء ولا مرطبينو ولا المثلجات. هاد الشعير هذا صحي بزاف الفراخ كما بغاو يكونوا، لا ديال البادجي ولا ديال الفيشر ولا ديال الكروان اي الكالوبسيت، يعني حتى هو مزيان ليه وتيعجبو هاد المنقوع ديال الشعير، كيعجبو بزاف وصحي ليه. كيف كتشوفوا راني من بعد ما خليت الطبيخ حتى ولا بارد مزيان وحطيتو ليهم، غير حطيتو لهم في وسط من القفص غادي يبداو تياكلو فيه، يعني هو عزيز عليهم بزاف. وان شاء الله مره اخرى غادي نشوف الطريقه، نحاول ندير الطريقه كيفاش غادي نبتو الزرع باش يكون داك الربيع ديالو حتى هو راه كيكون عزيز عليهم. ان شاء الله نحاول نشوف الطريقه ديالكم في الفيديو ان شاء الله مره اخرى. كيف كتشوفوا راه من بعد ما حطيتو راهم ما شاء الله بداو تياكلوا لا ديك الفريخات الصغار ولا الطيور اللي هما كبارين، يعني طريقه جميله بزاف وصحيه، وفي نفس الوقت ما نخافوش على الطيور ديالنا من داك الصفا ديال الشعير، وفي نفس الوقت راه هو طايب يعني ما غيضرهم ما حتى شي حاجه. يعني مره ملي نحطو عليهم نحاولوا داك البلاصه باش كنحطوا لهم داك الماكله ديالهم نخليوها على جنب باش ياكلوا هاد الشعير هذا. دابا من بعد ما شفتوا الطريقه رانا حطيتو ليهم كياكلوا، غادي نخليهم باش ياكلوا هاد الاكل ديالهم. من بعد ما بدلت ليهم الماء ونقيت ليهم البلاصه ديالهم ديال القفص
دابا غادي نخليهم ياكلوا هاد الاكل ديال الشعير هذا، ونخليكم ان شاء الله مع الفيديو ومع آه، هاد الصورة الجميلة ديال هاد الطائر هذا، ومع التغريد ديالو فهو جميل جدا. ونتمنى ان شاء الله ما تنساوليش كما قلت لكم في اول الفيديو من اللايك ان شاء الله والتعليق زوين الى عجبكم الفيديو، والى عجبكم الطريقه اللي كنحط لكم باش انني نولي نحط لكم ان شاء الله طرق واحده اخرى من الاكل ديالو. ما تنساونيش باللايك وبالتعليق يكون جميل وبالاشتراك وبالبارطاج باش الفيديو ديالي يوصل لواحد النسبه ديال المشاهده. شكرا لكم بزاف بزاف بزاف، ونخليكم مع الفيديو.